السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الأسئلة التي تطرح يوم المقابلة بالنسبة للإخوة والأخوات الذين هم مقدم لهم على لم شمل الإخوة فئة F4 إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من مقدم لهم على لم شمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية ولديهم تساؤل عن الأسئلة التي ستطرح عليهم يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، سوف نسردها عليكم من الألف إلى الياء لكي تكونوا على بينة من أمركم ولكي تعرفوا المطلوب منكم يوم المقابلة. إذن بالنسبة للسؤال الأول الذي سوف يطرح عليكم هو عن اسم الشخص الذي قدم لكم على لم الشمل بالولايات المتحدة. أكيد قدم لكم الأخ أو الأخت وتعرفون اسمه، إذن الإجابة هي في المتناول. السؤال الثاني: هل هو متزوج؟ بنعم أو لا. السؤال الآخر: ما هو عمله بأمريكا؟ كذلك عنوان إقامة الأخ أو الأخت بالولايات المتحدة أي اسم الولاية. كذلك السؤال الآخر: كم هو عمره ومتى قدم لكم على لم الشمل أي التاريخ الذي قدم لكم فيه الأخ أو الأخت بالولايات المتحدة على لم شملكم. كذلك هناك سؤال آخر: صلتك بالشخص الذي قدم لك على لم الشمل. أكيد سوف تجيب بأنه أخ أو أخت هم الذين قدموا لك على لم الشمل. كذلك هناك سؤال آخر: سوف تسأل أنت كمعني بلم الشمل عن عمرك، عملك، عنوان إقامتك في بلدك الأم، هل أنت متزوج أو غير متزوج. كذلك سؤال مهم سوف يطرح عليكم: ما هو أو من هو الكفيل الذي قام بكفالتك، وما هي رؤاك المستقبلية بالولايات المتحدة الأمريكية، أي الأشياء التي تريد أن تشتغل عليها كمستقبل عند إقامتك بالولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك سؤال مهم قد يطرح عليكم عن الشخص الذي سيقوم بمساعدتك على كل مصاريف الرحلة إلى الولايات المتحدة. كذلك سوف تسأل على روابط خاصة بكم أنتم كمعنيون بلم الشمل في بلدكم الأم، أي مثلا تسأل: هل لديك سكن في بلدك الأم؟ هل مثلا لديك عمل قار في بلدك الأم؟ إلى غير ذلك من الأسئلة التي سوف تدخل في صلب روابطك في بلدك الأم. وهناك أسئلة أخرى هي في المتناول، ممكن الإجابة عليها بسهولة يوم المقابلة، ليست بالمشكل وليست بالصعبة، لأن كل الأسئلة هي من صلب الوثائق والمعلومات الخاصة بكم فقط. هناك بعض الأسئلة هي خارج البيانات والمعلومات الخاصة بكم، ولكن نعتبرها في المتناول وليست بالصعبة. وننصح عندما تسألوا عن أيها سؤال أمام ضابط الهجرة يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، يجب أن لا ترتبكوا ولا تخافوا من السؤال لكي نجد لديكم ردة فعل إيجابية. أما سؤال ضابط الهجرة فاعلموا بأنه يسألكم عن كل ما هو يتعلق بالبيانات والمعلومات التي لديكم في المستندات التي سوف تقوم بإرفاقها معكم يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، ليس إلا. نؤكد بأن مقابلات F4 لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية تمر في وقت وجيز. أكيد الذين هم إخوة متزوجين مدة مقابلتهم فيها بعض الوقت زائد عن الإخوة الذين هم منفردون. ونؤكد على الأخ أو الأخت العازب أو العازبة، فهؤلاء مقابلتهم بالسفارة الأمريكية تمر في وقت أقصر من المقابلات المتعلقة بالإخوة المتزوجين. هذا للتذكير وللتأكيد ولكي تكونوا على بينة من أمركم ولكي تعرفوا
كل ما هو يدخل في صلب مدة مقابلتكم بالسفارة الأمريكية. إذن الأسئلة هي في المتناول كما ذكرنا وأكدنا، وليست بالصعبة، ونجاح حصولكم على فيزا F4 لم شمل إخوة يعود ويؤكد على وضعكم يوم المقابلة المحددة لكم بالسفارة الأمريكية، لأنه أكيد الملف هو مقبول أصلا لدى دوائر الهجرة. فقط الفصل والحسم هو يظل لكم ويعود لكم يوم المقابلة. أؤكد بأن 50% من الحصول على فيزا F4 لم شمل إخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو في عهدتكم كمعنيون بالمقابلة، وهو الناتج الذي سوف تتحصل عليه ما بعد الإجابة على جميع الأسئلة بشكل صحيح بدون كذب، بدون دخول وخروج وهروب من الإجابة التي نؤكد لازم أن نجدها صريحة صادقة. إذن الحصول على الفيزا مرهون بوضعكم يوم المقابلة المحددة لكم بالسفارة الأمريكية. إذن ننصح لكي تلتزموا بكل ما هو مطلوب منكم عند الإجابة على الأسئلة المطروحة بوضوح، ونؤكد لازم الصدق ولا تطيلوا الإجابة، فقط أجيبوا على قدر السؤال، سين جيم بدون الإطالة والغوص في كلام لا فائدة منه. إذن هذه بعض التوصيات التي نوصي بها فئات لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية F4 يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. ولنجاح الحصول على الفيزا بسلام بدون عرقلة بدون مشكل، نؤكد على هذه النصائح. ننصح لكي نجدكم مستعدين ليوم المقابلة، أكيد لازم أن نجد الملف مكتمل، أي جميع المستندات والوثائق المطلوبة منكم هي متوفرة، ليست بالناقصة أو بها أخطاء، هذا نؤكد عليه. كذلك عليكم أن نجدكم لديكم فكرة على الفيزا التي أنتم مقدمون عليها، أي نؤكد على أنكم لديكم ولو معلومات بسيطة عن هذه التأشيرة. أكيد سوف تجيبون بأن هذه التأشيرة أو هذا النوع من فيزا F4 هو متعلق بلم شمل إخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهي الفئة التي أنتم مقدمون عليها. أكيد الجواب على هذا السؤال، وننصح كل من هم لديهم إجراء مقابلة لم شمل إخوة F4 أن تجتازوا المقابلة. أكيد استقبال الأسئلة باللغة العربية، أي إجراء مقابلتكم بالسفارة الأمريكية باللغة العربية. هذا إن كنتم تتقنون لغتكم العربية فاطلبوا أن تجتازوا المقابلة بالعربية، وسوف تطرح عليكم الأسئلة من طرف ضابط الهجرة بالعربية. أما في حالة أشخاص منكم يجيدون اللغة الإنجليزية فممكن لكم اجتياز المقابلة بالإنجليزية. إذن بالنسبة للذين هم خائفون لديهم خوف هل ممكن أن المقابلة سوف نجتازها باللغة الإنجليزية، نؤكد هنا السفارة الأمريكية لا تفرض عليكم أن تجتازوا المقابلة باللغة الإنجليزية، بل تعطيكم الاختيار، أي اختيار اللغة التي تريدون أنتم، لا يفرضون عليكم يعني اللغة الإنجليزية. ونؤكد من جديد بل تعطى لكم كامل الصلاحية لاختيار اللغة التي ممكن أن تجتازوا بها المقابلة. إذن اختيار اللغة العربية هو لصالحكم، والأغلبية منكم أكيد سوف يجتازوا المقابلة باللغة العربية، والقليل منكم من سوف يجتاز المقابلة بالإنجليزية أو بلغة أخرى. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، هذا لكي تتم إجراءات مقابلتكم بخير وسلام وتجيبوا على الأسئلة بوضوح وتتحصلوا على الفيزا بنجاح بدون مشكل. وننصح أكيد بالصدق يوم المقابلة والصراحة في الإجابة بدون كذب، وننصح بإبعاد كل ما هو سلبي قد يؤثر على يوم المقابلة. نؤكد عليكم أن تدعوا الخوف
والارتباك والخجل والقلق جانبا، لكي تجيبوا على جميع الأسئلة التي تطرح عليكم من طرف ضابط الهجرة بأريحية. وإن شاء الله نضمن لكم أنكم سوف تتحصلوا على الفيزا بسلام، بدون عرقلة، بدون مشكل، لأنه كما أكدنا ووضحنا كلما وجدنا بأن المستندات والملف هو يعني ليس ناقص، ليست به أخطاء، فأكيد تظل المقابلة هي في عهدة الشخص الذي هو معني بالمقابلة بالسفارة الأمريكية. فقط عليكم الإجابة بوضوح وبصريح العبارة على كل سؤال بالمختصر المفيد، وأكيد إن شاء الله الأسئلة هي في المتناول، ووضحنا عليكم الأسئلة التي سوف تطرح عليكم 100% يوم المقابلة. إذن لن يتبقى لكم إلا 50%. ممكن أنكم أنتم الذين سوف تتحكموا في إجراءات المقابلة، ليس الوقت هو الذي سوف يتحكم فيكم، بل كل شيء هو في عهدتكم وفي يدكم. ممكن أنكم تتصرفوا بأريحية يوم المقابلة وتجيبوا على الأسئلة بأريحية، وإن شاء الله ممكن أنكم تتحصلوا على فيزا F4 بالسلام، لأن الفصل والحسم كما وضحنا وأكدنا يظل لكم 50%. أكيد هي مرت وتم نجاح يعني دراسة ومعالجة الملف بشكل نهائي وهو مقبول أصلا. فقط 50% هو موعد مقابلتكم بالسفارة الأمريكية، وأكيد النجاح هو في يدكم، وإن شاء الله ممكن أن تتحكموا في زمام الأمور، ونضمن لكم الحصول على فيزا F4 بسلام 100%. إذن في حالة لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.